اللهم لك الحمد خيرا مما نقول وفوق ما نقول. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام. عز جاهك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك، والصلاة والسلام على من أرسلته معلما وهاديا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وصلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله. أيها المستمعون الكرام، إن للأمم روحا تحيا بها كما للفرد روحا يحيا بها، فإذا فقدت الأمة روحها أصبحت أفرادا بغير رباط أو بناء بغير أساس، كما أن الفرد إذا فقد روحه أصبح جثة بلا حياة. وصدقوني أن هذه الأمة تعيش الآن بلا روح، أو حيكت لها المؤامرات أن تعيش بلا روح. وقد شبه رسولنا الكريم جسم الأمة الإسلامية كالجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، وإذا فقد هذا الجسد الحي النامي روحه فهو جثة بلا حياة وبناء منها ربلا أساس متين. وكذا الأمة إذا فقدت رباط روحها فهي مبعثرة شططة. وروح أمتنا هو الإسلام، فإن الإسلام هو الذي أحياها بالأمس من موات، وجمعها من شتات، وهداها من ضلالة، وعلمها من جهالة، وأخرجها من الظلمات إلى النور. فإن الإسلام هو الذي أنشأ من عباد الصنم هداة البشر. الإسلام هو الذي صنع من رعاة الغنم ساسة الأمم. الإسلام هو الذي أبقى هذه الأمة في عصور الضعف وحركها لمقاومة الغزو الفكري. إخوتي الأكارم، نتمنى لأنفسنا النصر والسعادة، وظننا أن النصر هو حشيش بري أو عشب وكلى وماء يوجد في كل مكان. فاستمعوا يا أيها الإخوان، إن النصر لا يأتي إلا من الله، فمن نصره الله فلن يكون مغلوبا أبدا أبدا ولو اجتمع عليه الدنيا كلها، ومن خذله الله فلن يكون منتصرا وسعيدا أبدا أبدا ولو كان معه الدنيا بخيرها ورجلها. قال رب العزة والجلال: إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها المستمعون الكرام، أولا وقبل كل شيء نحتاج إلى نصرة أنفسنا قبل أن نقوم بنصرة الآخرين. نحتاج إلى أن نسد تلك الفجوات العميقة التي اتسعت بين هذه الرسالة وبين أهلها شعبا وحكاما، حتى إننا نرى هذه الأمة الحاضرة مخدرة غافلة لاهية، كأنها لا تعرف عن حقيقة رسالتها إلا نتفا يسيرا، كأنها لا تعرف عدوها من صديقها، كأنها لا تفقه ضدها من المؤامرات وما يبث لها من سموم في الدفن والحلو.
كأن أمتنا جعلت تحسب الكفر حرية، والكفر والفجور فنا، والانحلال الخلق تقدما، والخروج على شريعة الله دستورا وقانونا. حينما نرى هذه الأمة الحاضرة نرى فيها حرجة شاقة، يرتسم على أذهاننا سؤال ويختلج في قلوبنا استفهام: لماذا هؤلاء الأمة في انتشار وانحطاط؟ فاستمعوا يا أيها الإخوان، إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وقال الله تبارك وتعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.